يقول العيون اللي تناظر يمها مات السحاب، مستل الذهب المزون اللي تلوح بروقها، أمطرت من عقب دان الرعد من فوق الشعاب، واسفرت عقب العصر كأن البحر جاء فوقها. يا الله اللي بمرك الما نبعه بصم الهضاب، خيرك تعم به ناس يحمدك منطوقها. الله اكبر. ما كسبت من الحياه اللي تولتها الصعاب غير همي بالمعيشه والغلا في سوقها، اصبح التاجر على كيفه ولا يمه عتاب، مدري الله سلط باسباب سرق حقوقها. ولا انا محدود في حد مثل حد السراب، السراب الجوهره ويدي ترفض بوقها. يا سلام. مستحيل اقول كل الناس تسرق ما تهاب، فيهم العقال ما يمكن تبل عروقها. والله ان الخير باقي ما عليه هدنا ضباب، بامه محمد خيار الناس طبع خلوقها. الاخر القصيده يا ابو سعيد، سلامتك. صح الله لسانك وصح صوتك وبيض الله وجهك.